اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله. رب اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. اللهم لا تجعلني ممن يستهزئ بعبادك ثم يبتلى. اللهم إني أعوذ بك من شر لساني ومن شر نظري ومن شر نفسي. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أحاول فأوصلني، وإني أخاف فأمني، وإني أتعثر فأقمني. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي. اللهم افتح لي ما تسكر ويسر لي ما تعسر. اللهم ارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع. اللهم ارزقني خيرا لم أفكر به. اللهم حقق لي أمنيات ظننت أنها مستحيلة. اللهم إنك تعلم ما يفرحني وتعلم ما يشغل تفكيري وما يضيق به صدري. يا رب وكلتك أموري كلها دقها وجلها، فأصلح لي شأني كله. اللهم لا تجعل حاجزا بين دعائي واستجابتك، واجبرني جبرا يليق بعظمتك. اللهم اجعل كل ما يتمناه قلبي تراه عيني. اللهم استجب لي كل ما أعجز عن قوله، يا كريم أكرمني. اللهم إني أعوذ بك من كل غيبة ونميمة وعقوق الوالدين وتأخير الصلاة والنظر إلى الحرام والكذب وعن كل الذنوب والخطايا. اللهم إن زادت همومي فأزلها، وإن ضلت نفسي طريقها فردها. اللهم ما أخشاه أن يكون صعبا فهونه، وما أخشاه أن يكون عسيرا فيسره، وما أخشاه أن يكون شرا اجعلني فيه خيرا. اللهم يا من دبر ليوسف أمره، دبر لي أمري وأصلح حالي. اللهم اقض حاجتي وفك كربتي وآنس وحدتي. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي.
اللهم ردني إليك لو ابتعدت، واغفر لي إن أذنبت، واعف عني إن خطأت، وقرب لي من أحببت. اللهم يا فاتح الأبواب ويا مسبب الأسباب، اللهم ارزقني رزقا لم أتوقع، وخيرا لم أفكر به، واستجابة دعوات أكررها دائما. رب وفقني، سخرني وبشرني، أرح بالي وقلبي وأسعدني، اعف عني وارحمني وقر عيني. اللهم استقامة مهما مالت بنا الأيام، وقلوبا خالية من الأحزان، وحياة مليئة بالإطمئنان، وحسنات تثقل الميزان. اللهم إني قد أصابني من التعب ما يكفيني، وأكثرت من الذنوب فاهديني، وأخاف على نفسي فاحميني. أنت الذي بقدرتك خلقتنا، وبلطفك هديتنا، وبجميل سترك سترتنا، وفي أحسن صورة صورتنا، ومن خير أمة أخرجتنا، فأتم علينا وعلى أحبابنا. اللهم من اعتز بك فلن يذل، ومن اهتدى بك فلن يضل، ومن استكثر بك فلن يقل، ومن استقوى بك فلن يضعف، ومن استغنى بك فلن يفتقر، ومن استنصر بك فلن يخذل، ومن استعان بك فلن يغلب، ومن توكل عليك فلن يخيب. يا ودود يا ودود، أسألك لذة السجود، وجنة الخلود، ودعاء غير مردود. يا معبود، احشرني وأهلي في جنة الخلود. اللهم أعطنا خير ما تعطي السائلين، واجمع لنا صلاح الدنيا والدين، واغفر لنا ولجميع المسلمين، وأحسن ظننا بالآخرين، وزيننا بأخلاق سيد المرسلين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من عين تصيب القلب فتحزنه، وتصيب الرزق فتنقصه، وتصيب البال فتتعبه، وتصيب النجاح فتفشله. اللهم إني وليتك أمري، فأعوذ بك من سوء حظي، وضيق صدري، وفراغ صبري. اللهم اجعلني ممن نظرت إليه فرحمته، وسمعت دعاءه فأجبته. اللهم إني أسألك توفيقا في طريقي، وراحة في نفسي، وتيسيرا في أمري. رب أعوذ بك من شتات الأمر، ومس الضر، وضيق
ضيق الصدر. اللهم إني استغفرك من كل ذنب يعقب الحسرة ويورث الندامة ويرد الدعاء ويحبس الأرزاق. اللهم اجعل المكتوب أجمل من المرغوب. اللهم يا من لطفه بخلقه شامل وخيره لعبده واصل. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنك قد أكرمتني فلك الحمد وسترتني فلك الحمد ورزقتني فلك الحمد وعافيتني فلك الحمد. لك الحمد حبا وشكرا ولك الحمد يوما وعمرا ولك الحمد دائما وأبدا ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم إني وكلتك أمري فكن لي خير وكيل وخير دليل ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. اللهم الطف بنا حيثما الأقدار دارت ويسر لنا الخير إذا ما النفس احتارت وأنر بالإيمان دربنا أينما الأقدام سارت وأشدد أزرنا إذا ما القوة منا انخارت وآمنا من الفزع إذا السماء مارت وأعطنا كتابنا باليمين إذا الصحف طارت. يا من بنورك أشرقت الأرض والكواكب سارت. اللهم اجعلنا من أهل النفوس الطاهرة والقلوب الشاكرة والوجوه المستبشرة. اللهم إنا نسألك طريقا لا تضيق به الحياة وقلبا لا يزول منه الأمل ونورا يضيء لنا الدرب ومغفرة تمحو كل ذنب وجنة عرضها السماء والأرض. اللهم لك هذا الدعاء فطهر به قلوبنا واكشف به كروبنا واغفر لنا ذنوبنا واصلح به أمورنا واغننا من فقرنا واكشف به همنا واشف مرضانا واقض ديننا واجمع شملنا وبيض وجوهنا. اللهم لا تكلني إلى أحد ولا تحوجني إلى أحد وأغنني عن كل أحد. يا من إليه المستند وعليه المعتمد وهو الواحد الأحد الفرد الصمد لا شريك له ولا ولد. اللهم أبعد عنا أذى الدنيا وحيرة النفس وحزن الليل وبكاء القلب وموت الضمير وسوء الخاتمة. اللهم ارزقنا إجابة الدعاء وصلاح الحال والأبناء
حسن الأداء وبركة العطاء. اللهم خفف علينا ثقل الأوزار، وارزقنا معيشة الأبرار، وامنعنا برحمتك ما هو ضار، وبشرنا بكرمك بكل ما هو سار، واعتق رقابنا من النار. اللهم املأ قلوبنا لك شكرا وحمدا، واكتب لنا في القلوب العباد ودا، وامدنا من فضلك ومن الرزق مدا، ولا تسلط علينا من أهل السوء أحدا. اللهم يا واسع العطاء، يا دافع البلاء، يا سامع الدعاء، اللهم في تدبيرك ما يغني عن الحيل، وفي كرمك ما هو فوق الأمل، وفي حلمك ما يسد الخلل. اللهم لا تكسر لي ظهرا، ولا تعظم علي أمرا، ولا تكشف لي سترا، ولا تفضح لي سرا. اللهم إن عصيتك جهرا فاغفر لي، وإن عصيتك سرا فاسترني، يا ستار العيوب ويا غافر الذنوب. اللهم لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسجونا إلا فرجته. اللهم إن في تدبيرك ما يغني عن الحيل، وفي كرمك ما هو فوق الأمل، يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا ولا ملجأ إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك. اللهم لك هذا الدعاء، ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان. اللهم إني استودعتك نفسي من كل حب كاذب، ومن صداقة منافق، ومن قلب حاقد، ومن عين حاسد، يا مؤنس وحدتي، ويا راحمي في غربتي، ويا ولي نعمتي، ويا سامع دعوتي. اللهم يا من حفظت
حتى الحبيب في الغار، ويا من نجيت الخليل من النار، ويا من جعلت الجنة للأبرار، يا من بيده حياتي، يا من إليه يرجع أمري كله، رب بيدك سعادتي وشقائي، يا مسخر الجبال الراسية، ويا مسخر القلوب القاسية، ويا مسخر العباد العاصية، اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، يا من أجاب نوحا حين ناداه وكشف الضر عن أيوب في بلواه، وسمع يعقوب في شكواه، ورد إليه يوسف وأخاه، اللهم أنت الرجاء ومنك العطاء وإليك الدعاء، اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، والموت راحة لي من كل شر. اللهم في هذا اليوم اغسل قلوبنا من أوجاعها، وألسنتنا من أقوالها، وأعيننا من خيانتها، اللهم لا تحرمنا فيه لذة السجود بين يديك، ولا لذة النظر إليك، اللهم في هذا اليوم ارزقنا فرحة تبكي العيون وتزيل الهموم وتمحي ما مضى من الغموم، اللهم في هذا اليوم صحة تعافي الأبدان، وسعادة تمحو الأحزان، ونسمات ملؤها الإطمئنان، يا رب لقد ضعفت ولا غيرك يقويني، ولقد يئست ولم أفقد فيك يقيني، ولقد ضللت ولا سواك يهديني، ولقد غرقت وأنت وحدك منجيني، يا رب اجعل عفوك عني دائم، ورضاك علي قائم، واجعلني عن الذنوب نادم، ولباب توبتك قائم، اللهم امنحني القوة لأقاوم نفسي، والشجاعة لأواجه ضعفي، واليقين لأتقبل قدري، والرضا ليرتاح عقلي، والفهم ليطمئن قلبي، يا من لا تراه العيون ولا تخالفه الظنون ولا يصفه الواصفون، اللهم اغفر لي ما لا يعلمون، واجعلني خيرا مما يظنون، اللهم كن معي في بكاء الليل، ولا تجعلني من أصحاب الويل، يا رب فقد ضاقت الأسباب وأغلقت الأبواب،
ربنا إلى الصواب، وأبعد عنا الهم والغم والاكتئاب يا رب الأرباب، يا سريع الحساب، يا عظيم الجناب، يا كريم يا وهاب. يا رب فلا تحجب دعوتي ولا ترد مسألتي، ولا تدعني بحسرتي، ولا تكلني إلى حولي وقوتي، وارحم عجزي فقد ضاق صدري وتاه فكري، وتحيرت في أمري، وأنت العالم سبحانك بسري وجهري، المالك لنفعي وضري، القادر على تفريج كربي وتيسير عسري. اللهم يا من أقر له بالعبودية كل معبود، يا من يحمده كل محمود، يا من يفزع إليه كل مجهود، يا من يطلب عنده كل مقصود، يا من سائله من فضله غير مردود، يا من بابه لسؤاله غير موصود ولا محدود. اللهم إن في تدبيرك ما يغني عن الحيل، وفي كرمك ما هو فوق الأمل، وفي حلمك ما يسد الخلل، وفي عفوك ما يمحو الزلل. اللهم أنت القريب، وأنت الصاحب والحبيب، وأنت الواحد المجيب، وأنت الشافي الطبيب، وأنت الذي تعلم ما نريد. اللهم ارحم ضعفنا وأمن روعنا، واسعد قلوبنا، وفرج همومنا، واصرف عنا ما يقلقنا ويعكر صفونا، وارزقنا صبرا جميلا، وفتحا مبينا، وحسابا يسيرا، وجنة وحريرا. اللهم إليك مددت يدي، وفيما عندك عظمت رغبتي، فاقبل توبتي، وارحم ضعف قوتي، واغفر خطيئتي، واقبل معذرتي. اللهم إنا نسألك عفوا يكفينا، وعافية تغنينا، ومقاما في الفردوس يعلينا، ورحمة ومغفرة لنا ولوالدينا. اللهم لا تستدرجنا بالنعم، ولا تفاجئنا بالنقام، ولا تجعلنا عبرة للأمم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا أسيرا إلا فككته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم في هذا اليوم جبر خواطرنا، وأسعد قلوبنا. اللهم إن في قلبي كثيرا من الكلام، لا أعلم كيف أرتبه، ولا أعلم
فإنك تعلم وهم لا يعلمون وإنك تقدر وهم لا يقدرون اللهم ارزقني نعمة يعجز عنها شكري ولا تبتليني ببلاء يعجز عنه صبري اللهم إني وكلتك أمري فكن لي خير وكيل وخير دليل ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير اللهم صف قلوبنا واغسل ذنوبنا واستر عيوبنا وزك نفوسنا اللهم اجعلنا ممن طاب ذكرهم واستمر أجرهم في حياتهم وبعد موتهم اللهم يا ودود أسألك لذة السجود ودعاء غير مردود وفرجا ورحمة منك يا معبود وأبعد عنا البلاء ورفع شأننا ومقامنا في الأرض والسماء اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا اللهم لا تحرمنا من أمنية تفرح قلوبنا وتوبة تجلي همومنا وتوفيقا ينير دروبنا وسعادة تذهب أحزاننا وبركة تلازم أعمارنا وعملا يرضيك عنا اللهم ندعوك أن تصلح حالنا وتسعد حياتنا وتحقق ما في بالنا اللهم إنا في كرمك طامعون ولعفوك قاصدون ولرضاك راجون فلا تحرمنا من حبك وعفوك ورضاك يا من على العرش استوى يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى اللهم اغسل قلوبنا من أوجاعها وألسنتنا من أقوالها وأعيننا من خيانتها اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك ولا لذة النظر إليك اللهم اجعلنا في هذه الليالي المباركة من الذين تسلم عليهم الملائكة يا رب تقبل منا وعلى طاعتك أعنا وأكرمنا ولا تهنا اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا اللهم فيما وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت
ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا ولا ملجا إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول، ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا وحيثنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة ربي هي دارنا وقرارنا. اللهم اقض حاجتي وآنس وحدتي وفرج كربتي، اجعل لي زوجا صالحا كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا، إنك أنت بي بصيرا يا مجيب المضطر إذا دعا. اللهم نعم الرفيق، وابعد عنا كل شدة وضيق، واكفنا ما نطيق وما لا نطيق. اللهم احلل عقادتي وآمن روعتي، يا إلهي من لي ألجأ إليه إذا لم ألجأ إلى الركن الشديد الذي إذا دعي أجاب. هب لي من لدنك زوجا صالحا، اجعل بيننا المودة والرحمة والسكن، فأنت على كل شيء قدير. يا من قلت للشيء كن فيكون، يا عالم الخفية، ويا من السماء بقدرته مبنية، ويا من الأرض بعزته مدحية، ويا من الشمس بنوره مضيئة، ويا مقبلا على كل نفس زكية، ويا مسكن رعب الخائفين وأهل التقية، ويا من حوائجنا عنده مقضية، ويا من نجى سيدنا يوسف من رق العبودية، ولا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا. اللهم هبني بيتا آمنا لا يتسرب سره ولا ينفد خيره ولا يختفي بريقه ولا يقطع طريقه ولا يتسلله جفاء ولا يثقله بلاء، واجعله يطعم الزوار ويحسن الجوار ويأمن الجيران بجوده. اللهم لا تغلق بابه في وجه سائل، وصب عليه الخير صبا، ولا تجعل العيش فيه كدا، وأسعد من يسكنونه، واخذل من يكرهونه، وأخرج منه أصواتا ترتل القرآن،
تقيم الليل بآياته وتخلو بمناجاته ومناداته يا سميع الدعاء يا مسخر الجبال الراسية ويا مسخر القلوب القاسية ويا مسخر العباد العاصية ارزقني رزقا لم أتوقع وخيرا لم أفكر به وتحقيق أمنيات ظننت يوما أنها مستحيلة ربي وفقني سخر لي وبشرني أرح بالي وقلبي وأسعدني اعف عني وارحمني وقر عيني اللهم أنت الباقي بلا زوال وأنت الغني بلا مثال وأنت القدوس العلي القهار الذي لا يحيط به مكان ولا يشتمل عليه زمان اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض أحسن وقوفنا بين يديك ولا تخزنا يوم العرض عليك اللهم احسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام اللهم أنت ربي لا يخفى عليك ما في قلبي يا الله طمأنينة منك يا ربي أعوذ بك من ضيقة القلب وشعور لا يشكى ولا يفهم اللهم أرح قلبي بما أنت به أعلم ولا تجعلني أشكي لمن لا يخشى علي من حزني اللهم إني أفوضك دنياي وديني اللهم أرني عجائب صنعك في دعائي وأرني لطفك ورحمتك في قضاء حوائجي وأرني كرمك وقدرتك فيما تعلق به قلبي اللهم إني أعوذ بك من نفقد شغفي ومصادر بهجتي وحبي للحياة أعوذ بك من درب أسير فيه لوحدي ومن حلم أتعلق به ليس لي ومن زرع أتعب عليه بلا ثمر ومن يأس يخيم علي ومن حزن يحجب النور عن عيني يا ربي لا تجعل لي هماً إلا أزحته ولا ضيقاً إلا فرجته ولا حزناً إلا أجليته
ولا عسرا إلا يسرته، ولا أمرا مستعصيا إلا حللته. اللهم اسق قلوبنا بذكرك حتى تروى، وأشبع أرواحنا بطاعتك حتى تقوى، وكن بنا رؤوفا رحيما فلا ملجأ لنا سواك ولا مأوى. وفرج أمورا ضاقت بها صدورنا وعجزت بها حيلتنا وقل بها صبرنا، وأسعد قلوبنا بما أنت أعلم به منا. اللهم أنت المعين، وبك الأنفس تستعين، وبك القلوب تستكين، واجعلنا لنعمك شاكرين، وبقضائك راضين، وبذكرك متلذذين، وبرضاك طامعين، وفي الجنة خالدين. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها، ومن الرحمة شمولها، ومن العافية دوامها، ومن العيش أرغده، ومن العمر أسعده، ومن الإحسان أتمه، ومن الأنعام عمه، ومن العمل أصلحه، ومن العلم أنفعه، ومن الرزق أوسعه. سبحان الذي لا تسكن النفوس إلا بحبه، ولا تطمئن القلوب إلا بذكره، ولا يدرك النجاح إلا بتوفيقه، ولا يقع أمر إلا بإذنه، ولا تنال سعادة إلا بطاعته. اللهم ارزقنا أنس الطاعة ولذة المغفرة وحقيقة التوكل وصفاء الأد ووفاء العهد وتجنب الزلل وبلوغ الأمل وحسن الخاتمة بصالح العمل. يا من أجرى محبته مجاري الدم من المشتاقين، وقهر سطاوة الشك بحسن اليقين، وثبتنا في ديوان الصديقين. اللهم إنا نواصينا بيدك، وقلوبنا في قبضتك، تعلم منقلبنا ومثوانا وسرنا ونجوانا، فاستر ذنوبنا وعيوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل الصحة خير صاحب لأجسادنا، والسعادة خير رفيق لقلوبنا، والفرحة خير نور لعيوننا، والتوفيق الدائم في دروبنا. اللهم إني أعوذ بك من بكاء يرهقني، ومن هم يفجعني، ومن فكري يقلقني. اللهم يا من جعلت عيسى بلاب،
ونصرت موسى على من قال أنه الرب، وأحببت محمدا وحميت مريم من القذف والسب، وأخرجت يونس من الظلمات ويوسف من الجب، وجعلت الشجر والحجر يسبحونك بلا روح ولا قلب. يا مسخر الجبال الراسية، ويا مسخر القلوب القاسية، ويا مسخر العباد العاصية، يا سامع الصوت ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، يا من أجاب نوحا حين ناداه، وكشف الضر عن أيوب في بلواه، وسمع يعقوب في شكواه، ورد إليه يوسف وأخاه. اللهم لا تحجب دعوتي، ولا ترد مسألتي، ولا تدعني بحسرتي، ولا تكلني إلى حولي وقوتي، وارحم عجزي فقد ضاق صدري، وتاه فكري، وتحيرت في أمري، وأنت العالم سبحانك بسري وجهري، المالك لنفعي وضري، القادر على تفريج كربي وتيسير عسري، وقضاء حاجتي وأمري. اللهم أغسل قلوبنا من أوجاعها، وألسنتنا من أقوالها، وعيننا من خيانتها. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك، ولا لذة النظر إليك. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. يا صاحبي عند شدتي، ويا مؤنس وحدتي، ويا حافظي في غربتي، ويا ولي نعمتي، يا كاشف كروبتي، ويا سامع دعوتي، ويا راحمي في عبرتي، ويا مقيل عثرتي. اللهم فرج من عندك كرب الوثيق، واكشف عني كل شدة وضيق، واكفني ما أطيق وما لا أطيق. اللهم اغفر للذنوب التي تحل النقم، واغفر للذنوب التي تغير النعم، واغفر للذنوب التي تهتك العصام، واغفر للذنوب التي تنزل البلاء، واغفر للذنوب التي تعجل الفناء، واغفر للذنوب
التي تقطع الرجاء، واغفر للذنوب التي ترد الدعاء، واغفر للذنوب التي تمسك غيث السماء، واغفر للذنوب التي تحبس الأرزاق. يا مسهل الأسباب أكثر من حولنا الأحباب، ولا تغلق أمامنا الأبواب، واجعل دعاءنا مستجاب. اللهم إنا نعوذ بك من فواجع الأقدار، ومن فقدان الأهل، ومن حزن القلب، وحرقة الشعور. يا من تسمع الأصوات وإن خفيت، وتقضي الحاجات وإن عظمت، وتجيب الدعوات وإن ثقلت، وتغفر الزلات وإن كثرت. اللهم اجعلنا ممن استغاث بك فأغثته، ودعاك فأجبته، وتضرع إليك فرحمته، وتوكل عليك فكفيته، واستعصم بك فعصمته، ووثق بك فحميته، واستهداك فهديته، وانقطع إليك فأويته، واستنصر بك فنصرته، وتاب مقبلا توبة، وأناب إليك فرحمته. اللهم اجعلنا من الشاكرين، وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين، واغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم يا مسبب الأسباب، يا فاتح الأبواب، ويا سامع الأصوات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الزلات. اللهم لا تقتلنا بغضبك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. يا رب النبيين والأبرار، يا رب الصديقين والأخيار، يا رب الجنة والنار، يا رب الصغار ورب الكبار، يا رب الحبوب والثمار، يا رب الأنهار والأشجار، يا رب الصحار والقفار، يا رب البرار والبحار، يا رب الليل والنهار، يا رب الإعلان والإسرار، يا من له المثل الأعلى، يا من له الصفات العليا، يا من له الآخرة والأولى، يا من له الجنة المأوى، يا من له الآيات الكبرى، يا من له الحكم والقضاء، يا من له الهواء والفضاء، يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم
ضمير الصامتين، يا من يسمع أنين الباكين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجود الأجودين، يا ذا الحمد والثناء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الآلاء والنعماء، اللهم يا من له العزة والجمال، يا من له القدرة والكمال،